يا اهلا وسهلا فيكم اصدقائي الاعزاء. اليوم كمان رجعنا لكم لنكمل الجزء الثاني من اغنية مهريبان. يلا نبلش. طبعا مثل ما بتتذكروا الجزء الاول خلصناه بنوتة دو ري مي فا، بقى هلا رح نكمل تكملتها هيك يصير: فا فا صول مي فا ري مي دو ري دو مي ري دو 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 ري سي ري دو سي سي لا سي دو لا سي دو لا دو سي لا. بقى المقطع الثاني كمان من الجزء الثاني: فا مي ري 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 مي دو مي ري دو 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 ري سي ري دو سي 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 دو لا دو سي لا. طبعا أصدقائي هاي الجزء الثاني من أغنية مهريبان. إذا عندكم أي استفسار أو بدكم أي شرح تقدروا تكتبوا لنا بالتعليقات أو تبعتوا لنا على الانستغرام.